الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، اهلا ومرحبا بكم في حلقه جديده من حلقاتكم حكيم الانف والاذن. بفكركم دايما ان مواعيد حلقاتنا كل يوم سبت الساعه 5 مساء، وطبعا ما تنسوش ان مراكزنا منتشره في داخل مصر تقريبا في كل المحافظات الى جانب برضو خارج مصر. فكركم دايما ان المركز الرئيسي في 85 شارع السودان المهندسين، الى جانب المركز الرئيسي في توين تاورز الميديكال سنتر او المركز الطبي في الشيخ زايد. فكركم دايما بالمركز اللي موجود في الوادي الجديد في الدخله، الى جانب طبعا الاقصر واسوان، الى جانب طبعا مركزنا في دمنهور. وبالمناسبه طبعا الاقصر واسوان ان شاء الله زي ما وعدتكم انا رايحها ان شاء الله الثلاث والاربع الجايين يوم 27 و28، وبعديها على طول ان شاء الله هتوجه الى اشقائنا في السودان، هقعد معاهم ان شاء الله اسبوع كامل اول السنه 2017 باذن الله. هنكشف على الحالات اللي عملناها هنا عمليات، وهنكشف على ونعيد كشوفات الى جانب الحالات اللي ان شاء الله مجهزينها لينا باذن الله عمليات هناك. ان شاء الله هيكون مكان الكشف والعمليات في مستشفى الامل في الخرطوم ان شاء الله، بجوار مستشفى رويال كير. الحقيقه بفكركم برضو ان صفحتنا على الفيسبوك مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم بتستقبل كل اسئلتكم واستفساراتكم، وبجاوب عليها بصفه شخصيه على مدار ال 24 ساعه. نبدا حلقتنا بقى، حلقه مهمه جدا، وبنقول الحقيقه في سؤال محيرني جدا جدا، مع ان كل العيانين او غالبا غالبيه العيانين بتوعنا هم عيانين شخير، يعني عيانين كل شكوتهم صوت عالي وهو نايم، الى جانب مشاكل الشخير اللي حضراتكم عارفينها من مشاكل ارتفاع في ضغط الدم، مشاكل في القلب سواء كانت ذبحه، سواء كانت تضخم في عضله القلب، سواء كانت طبعا مشاكل القلب بكل انواعها. اضف الى هذا مشاكل الخنقه، مشاكل الريحه الوحشه اللي في الحلق وفي الزور وفي المناخير، مشاكل الزوجيه نتيجه عدم اكتمال طبعا العلاقه الزوجيه بسبب الضعف الشديد. لكن هو السؤال والسؤال اللي محيرني يا جماعه، العيان بيجي لي وهو بيشتكي بكل الكلام ده، واقول له محتاج عمليه، ابص الاقي العيان يقعد يفكر. بتفكر حضرتك في ايه؟ بتفكر في ايه؟ لكن طبعا انا بدي العيان الحقيقه جزء من الايه، نقدر نقول ليه حق شويه ان هو يقعد ويفكر، لان كلمه عمليه عموما العيان فيها بيدور على حاجتين لما يسمع كلمه عمليه. اول حاجه الحقيقه العيان بيدور يقول لك على اي حاجه تاني غير عمليه، عشان كده لما بنقول له كلمه عمليه ممكن يقول لك طب اجرب علاج. طب ما انت بقالك 5 و10 سنين ماشي على ادويه، وماشي على ادويه حساسيه وادويه مضادات حيويه ومضادات مش عارف لايه وحاجات للحلق ومرطبات، ومع هذا مفيش نتيجه. الحاجه الثانيه ان دايما يقول لك كلمه عمليه يروح يسال جاره، والله انت ايه رايك في العمليه؟ طبعا جاره هيقول له ايه؟ يقول له يا عم ابعد عن العمليه، انت كبرت في السن. لكن الحقيقه موضوع خطورة العملية دون تحتيها علامات استفهام كتير جدا، لأن أنا عايز أقول إن موضوع الشخير والخنقة وكل المشرقة وكل القصة دي بتنهي في الآخر إلى الرعاية والعناية المركزة، يعني بتدخل للعيان وتوصل بيه لدرجة الموت. مش مصدقيني طبعا، لكن طبعا الحقيقة هوريكم النهاردة فيديو زي ما بيقولوا كده من الآخر. الفيديو دون أنا بديه كنصيحة لكل عيان بيبدأ أو بدأ عنده موضوع الشخير، بدأ عنده موضوع بدايات التهاب في الحلق، بدايات شرقة، بدايات راح لدكاترة وسأل وعمل وخد أدوية وما جابش نتيجة. أنا عايز أفرجكم على الفيديو اللي جاي ده عشان حاجة واحدة بس، كل واحد بيشتكي من شخير يقول هو ده لو استنيت هو ده هيكون، ويا رب ما يكون طبعا، هيكون المشكلة الكبيرة اللي ممكن أقابلها. أشوف الفيديو ونرجع لكم مرة تاني.
شفتوا حضراتكم الحاله شكلها عامل ازاي؟ شفتوا حضراتكم فترات توقف النفس؟ انا متاكد مليون في الميه ان في ناس كتير جدا بالمنظر ده وبتنام بالمنظر ده، وناس كتير جدا زوجاتها بتخاف عليها وتيجي تقول لي انا بخاف عليه مره من توقف النفس بالمنظر ده، وانا ابص الاقيه راح. وكتير جدا افتكروا ان هو دخل في غيبوبه، وكتير جدا افتكروا ان هو جرى له حاجه لا قدر الله. يا جماعه توقف النفس بالمنظر ده في منتهى الخطوره. ولا اخفي عليكم الحقيقه سرا ان كتير جدا من حالات الشخير اللي بتوصل للمرحله دي بتوصل ان هي بتموت. فعلا حصل ريكوردد او تم تسجيل حالات موت بسبب حالات الشخير. كان السبب ايه؟ كان السبب ان العيان بيخش في نوبه اغماء. العيان من كتر ما قله الاكسجين بتجيله بيخش في نوبه اغماء، فبيغمى عليه وهو نايم فيموت جوه الاغماء. موضوع طبعا موضوع طبي شويه، لكن صدقوني هي دي وظيفتي، وهي دي الشغل الشاغل بتاعي، وهي دي المراكز اللي انا بروح لها في كل انحاء مصر سواء داخل مصر او خارج مصر، عشان اروح لعيان لسه ما وصلش للمرحله دي وانصحه واقول له خد بالك الشخير موضوع في منتهى الخطوره. تعالوا بقى الحمد لله الحقيقه معانا حاله النهارده. الحاله دي الحمد لله ما وصلتش للمرحله الفظيعه دي، ما وصلتش ان يبقى عندها مشاكل في القلب. لكن خلوني اقول لكم بصراحه، لف على دكاتره قلب كتير، لف على دكاتره انف واذن كتير، لان التخصص بتاعنا مش تخصص بس انف واذن، ده احنا تخصص زي ما بيقولوا تخصص التخصص جوه الانف والاذن. الحقيقه الحاج فتحي راجل من الناس طيبين جدا. الحقيقه هو والد يعني اخ عزيز ليا وصديق ليا جدا. جاب لي والده وقال لي انا بقاله 5 سنين تعبان جدا ولف وراح ومفيش فايده. الحاج فتحي جالي وسمعت منه. الحقيقه انا مش عايز احرق لكم الفيديو والشكوى زي ما بيقولوا، نروح نتفرج عليه ونشوف شكوته عامله ازاي ونرجع لكم مره تاني. اهلا يا دكتور. اهلا يا حاج فتحي. اهلا يا دكتور. ازاي الصحه؟ الحمد لله. قول لي كده، عندك كام سنه؟ عندي 51 سنه. ربنا يبارك في عمرك. بتشتكي من ايه؟ والله يا دكتور بشتكي من زوري. بقالك كام سنه؟ بقالي 15 سنه. شكوى ايه بقى في زورك؟ شكوى زوري كان اصلا بيبقى فيه احتقانات والتهابات في الحلق، وكان تملي يعني بتعب على طول وباخد مضاد حيوي ولا عملت لي اي حاجه. تمام. وايه اللي اتغير بقى بعد خلال ال 15 سنه دول؟ من يمكن في 5 سنين كده بحس بعمليه اختناق وانا نايم. وبقوم من النوم عليها، يعني بقوم من النوم كان واحد بيخنقني. ازاي بقى؟ يعني بقوم من النوم ببقى نايم ببص همسح كده، فالفزعه ديت بتقومني من النوم. تمام. لاني بحس انا ساعتها ان انا مخنوق. هل مع الخنقه دي في شخير؟ لا ده في شخير جامد، في شخير طبعا. هم البيت اللي بيقول لي ايوه في شخير جامد جدا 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 بطريقه يعني مش شخير، يعني هي في حاجه غريبه. يعني زوجتك متضايقه من موضوع الشخير ده او الولاد اللي موجودين؟ طبعا بتصحي ناس في حاجات اوقات كتير بتصحيني من النوم. بتقول لي طبعا هي متخيله ان الشخير دوت ان انا دماغي مش معقول. فهي بتعدل لي دماغي، بتقول له معدل دماغك عشان الشخير ده، لكن هو مش شخير اصلا. خنقه. فهي بتبقى خنقه اصلا. وانا بقوم من النوم ببقى قاعد شويه كده على السرير وبفضل ادعك في زوري ورقبتي كده عشان بحس ان النفس. كشفت قبل كده؟ كشفت قلب وعملت جميع الفحوصات. لقيتها سليمه ولا كان فيها؟ لا الحمد لله كان كله سليم. رحت كشفت انف واذن؟ كشفت كذا مره كتير كمان انف واذن. ده كان اللي بعاني منه في المده الاخرانيه الانف والاذن. اقول لك ايه؟ انا كشفت انف واذن. الدكتور يقول لي عندك الجيوب الانفيه، وفي واحد يقول لي عندك احتقانات في الزور. خدت علاج؟ خدت علاج جديد جدا ومضادات حيويه لدرجه ان انا معدتي تعبت من المضادات الحيويه. حاجه جابت نتيجه في كل ال 15 سنه اللي انت اخدتهم دول؟ لا مفيش. هي كانت تعتبر تسكينات وقتيه. طيب ما تيجي نشوف كده. سقف الحلق ساقط خالص واللهايه متدليه خالص، هي نازله الفخار ابتدت تخرج بره، واللوز طبعا والجزء خلف اللوز اهي. يا خبر ابيض. نفسك في ايه بعد العمليه يا حاج فتحي؟ نفسي ربنا يشفيني باذن الله. قول يا رب. يا رب. خليك واثق في ربنا ان شاء الله، ان الشفاء من عنده ان شاء الله. نشوفك بعد العمليه ان شاء الله وتقول لنا بقى اخبارك ايه ان شاء الله. الف سلامه عليك. دايما العيان حضراتكم قبل العمليه بتلاقوه همدان وكسلان ومحبط، وتلاقوه ملوش نفس، وتلاقوه بيتكلم بالعافيه، وتلاقوه يعني كده بيفتح بقه وقاعد يعني بصوا، قبل العمليه حاجه كلام العيان وبعد العمليه حاجه تاني خالص.
خد بالك قبل العمليه كان يقول لك انا بقى تعبان بقالي 5 سنين، بعد العمليه هيقول لك 10. قبل العمليه يقول لك انا يعني زوجتي كانت متضايقه ومتضايقه مش غير، بعد العمليه هتلاقي الكلام اختلف، يبتدي يتكلم يقول لك زوجتي كانت بتنامش معايا في الاوضه ورجعت اخيرا بقت تنام مرتاحه معايا بعد ما الصوت اختفى وانتهى. يقول لك قبل العمليه كان ما فيش يعني ما جابش سيره التركيز ولا التعب ولا الكلام ده كله، بعد العمليه قال لك ده انا بقى التركيز ايه والصحيان ايه والفوقان ايه، بقيت حاجه تاني. انا عايز افرجكم على حاجه واحده، ايه اللي خرجناه من حال الحاج فتحي، ونرجع لكم مره تاني. ايه الصوره دي؟ زي ما حضراتكم شايفين ادي اللوز، شايفين متضخمه قد ايه. اللي تحت اللوز اللي في الجنبين ده عباره عن سقف الحلق المكان المتراهل، واللي تحت دي اللي هي شايفين حضراتكم طول ايه. نرجع مره تاني، انا عايز اقول بس حاجه واحده، شفتوا حضراتكم اللي كان في بقه، شفتوا كميه اللحمه اللي كانت في بقه. الكلام ده هو السؤال، هل الكون فعلا كان فارق معاه؟ هل الكلام ده فعلا كان عامل له خنقه؟ هل الكلام ده فعلا كان عامل له مشاكل في التنفس؟ كان عامل له مشاكل فيه وفيه وفيه وفيه؟ طب ما تيجي نشوفه بعد العمليه، وزي ما انا بقول تسمعوا من المريض وما تسمعش من الطبيب. نشوف حاج فتحي بعد العمليه ونرجع لكم مره تاني. حاج فتحي، ازاي يا دكتور؟ الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. ما شاء الله 10 ايام بعد العمليه. الحمد لله. طمني، قول لي بقى اخبارك ايه في كل الشكاوي اللي انت كنت بتشتكيها؟ لا والله يا دكتور زي الفل، نحمد ربنا. وطبعا كنا بنشكي من ضيق التنفس. ضيق التنفس يعتبر الحمد لله يعني يعتبر راح بنسبه 90%. الحمد لله 90% ضيق التنفس راح؟ الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. وبالنسبه للشخير سالت المدام. ايوه. قالت لي يعتبر برضك راح فوق ال 90%، مش 90%. ما شاء الله. يعني هي بقت مبسوطه من الايه، من قله الازعاج بتاعك. خلينا نتكلم بصراحه بقى. ما فيش ازعاج ليها. احنا خلاص بقى كده بنتكلم براحتنا بقى. لا ما فيش ازعاج ليها خلاص. الحمد لله. بقى تعرف تنام جنبي. فضل من ربنا. الحمد لله. الحمد لله. بتنام على ظهرك؟ لا دلوقتي بنام على ظهري. كنت بتعرف تنام على ظهرك قبل كده؟ لا لو نمت على ظهري بحس اني عملت اختناق طبعا. ودلوقتي؟ لا الحمد لله نحمد ربنا ونشكر. النوم اخباره ايه؟ وصحيانك الصبح اخباره ايه؟ النوم قل. النوم قل؟ النوم ليه قل بقى؟ ليه؟ انا مثلا ممكن انام الساعه 1 2 بالليل، اصحى على صلاه الفجر ما انامش تاني. كويس. اروح شغلي وارجع. هو سؤالي، بتقوم فايق؟ دي اهم حاجه عندك. لا طبعا دلوقتي بقوم فايق، وكان الاول بقوم جسمي مدغدغ ومكسر. دلوقتي ما فيش الحمد لله الكلام ده. الحمد لله. يعني كل ده بعد 10 ايام من العمليه؟ هو ده الحمد لله. هو نقدر برضك نقول ان مصر لسه التعب لان لسه عمليه وجرح وبتاع. بالظبط. هو ده اللي نقدر نقوله يعني. انا اسالك سؤال، انت راضي عن العمليه؟ طبعا من فضل الله عليا طبعا الحمد لله. نحمد ربنا ان احنا ربنا وفقنا اخيرا بعد اكتر من 10 سنين مع سيادتك. ربنا يكرمك. الحمد لله. وان انت عرفت تشخص الحاله. الله يكرمك. هي كانت المشكله عندي كلها بالظبط في تشخيص الحاله. الحمد لله. فضل من ربنا. وربنا لان انا اتاني الشفاء. انا زي ما قلت قبل كده، انا اتعالجت بالقلب وتعالجت وكل ده كان خارج اللعبه كلها يعني. الحمد لله. الحمد لله. ربنا ونشكر فضله. الف سلامه عليك. الله يخليك. انا عايز اشوف زورك بقى كده. قول بالراحه. طبعا الحمد لله فرق كبير. ابتدي انا اشوف خلف الحلقه اهو دلوقتي. الحمد لله. طبعا يعني لسه قدامنا برضو، كل ما يعدي يوم كل ما ان شاء الله ما يتحسن احسن. النهارده 10 ايام. الف سلامه عليك يا حاج فتحي. الف سلامه عليك. الحمد لله. نحمد ربنا. الله يكرمك. نشوفك على شفتوا حضراتكم كلامه بشكله عامل ازاي؟ شفتوا حضراتكم ابتسامته شكلها عامل ازاي؟ شفتوا حضراتكم قد ايه هو يعني مطمن، والراجل يعني الحقيقه راضي جدا بالنتيجه بتاعه العمليه. هو بيقول 90%، ده 90% بعد 10 ايام، دي نتيجه فوق الهايله فوق الممتازه. شفتوا حضراتكم ان احنا شلنا اللوز في عيان فوق ال 50 سنه وجاي لي بعد 10 ايام ولا قايل زوري، وشفتوا زوره وحلقه ما فيهوش مشاكل ازاي. يبقى الكلام اللي بيتقال ان عمليات اللوز فوق عند 20 سنه اوعى تعمل لحسن تموت، واوعى لحسن كبرت، واوعى لحسن قصرت، واوعى لحسن تخنت، الكلام ده كله كلام مش طبي وملهوش اي اساس من الصحه. الحقيقه هي دي اجمل لحظه بتمر عليا في حياتي حقيقه، لما بيجي لي عيان وهو داخل عليا ببقى عيني ومستنيه، ببقى مستني العيان وهو داخل لي، اشوف في عينيه واقرا في عينيه قد ايه هو بقى طمئن، قد ايه هو اتحسن، قد ايه هو بقى مبسوط وفرحان. لان الحقيقه انا كل عيان من عيانين الشخير بتجيلي بيبقى قدام عينيا الحاله اللي كانت جوه الرعايه المركزه، اللي كان بيموت بسبب مشاكل في القلب وذبحه صدريه، وبفضل ربنا احنا بننقل العيان من حاله الى حال.
نخش على الحالة التانية بسرعة، موضوع ثقب الودن. وثقب الودن عامل لنا يا جماعة مشكلة كتير جدا، لأن كتير جدا من الأمهات تيجي تقول لي ابني يا دكتور وديته للدكتور بتاعه، أنا مش عارف إيه الدكتور بتاعه دي طبعا، لكن وديته للدكتور بتاعه وقال لي ودنه اتخرمت. لو الدكتور بتاعه ده دكتور أنف وأذن، إن ما كانش دكتور أنف وأذن تبقى السكة مش مظبوطة. طيب تيجي واحدة تانية تقول لي يا دكتور أنا ابني ودنه اتخرمت وبديله علاج ومفيش فايدة، بيجيب صديد على طول. والمشكلة الثالثة أنا وابني عنده ثقب في الطبلة وعايزة أعمل له عملية ترقيع. النهاردة هنفهم قصة ثقب الودن، وهنفهم مشاكل الثقب وأسبابها، لأن الحقيقة أول سؤال بنتسأله الولد ودنه اتخربت ما بقاش يسمع. يا جماعة ده طبعا يعني مفهوم خاطئ، لأن الطبلة هي جزء بسيط جدا من الأجزاء اللي بتوصل السمع. فثقب الطبلة طبعا بيقلل السمع وطبعا ليه مشاكل، لكن مش بيقلل السمع للدرجة ان السمع بيروح تماما. السؤال الثاني، اسباب ثقب الطبلة ايه؟ شوفوا خدوها وانتم مغمضين. اي ام ابنها هيشتكي بدور برد، برشح، بانفلونزا، بعاطس، بسخونية، وخاصة في اول 5 سنين، لازم تبقى عارفة ان هي حطته على سكة ثقب الطبلة على طول. ليه؟ لان هي دي البداية ان يحصل مشكلة في الانف، تتسد الانف، تسد قناة استاكيوس، الضغط جوه يختلف، التهاب في الاذن الوسطى، خراج، الودن تفرقع ويحصل ثقب في الطبلة. انا عايز افرجكم الحقيقة على شوية صور لثقب الطبلة شكله عامل ازاي ونعلق عليها ونرجع لكم مرة تاني. ده اول طبعا صورة، دي طبعا زي ما حضراتكم شايفين ده ثقب في الطبلة، وواضح طبعا ان الثقب شكله الطبلة متفرتكة بسبب والتهاب موجود وصديد موجود حواليها. الصورة اللي بعديها ده ثقب الحقيقة لحم، واحنا بنقول دايما ان الثقب اللي بيبقى بيلحم بطريقة ضعيفة جدا، وبيبقى قابل جدا ان هو ممكن يحصل له ثقب مرة تاني. الصورة اللي بعديها برضو التهاب في الاذن الوسطى شديد جدا وثقب كبير قوي في الطبلة، مشكلة الحقيقة. الصورة اللي بعد كده دي طبعا سدادات الودن اللي احنا بننصح بيها، سواء كان المريض عايز مثلا ياخد حمام، عايز ينزل حمام سباحة، وإن كان لا يفضل طبعا. الصورة اللي بعديها برضو نوع تاني من انواع سدادات الودن. الصورة اللي بعديها هنا بقى الحقيقة هنقف وقفة ونتكلم ونقول ونقول اللي احنا دي طبعا ودانة في الودن اللي انتوا حضراتكم شايفيها، وحصلت مشكلة، وكل اللي حصل ان كانت الام بتحط بس الودانة في ودنها، ابنها الصغير جه واتحرك جنب ايدها، الودانة دخلت في الاذن الوسطى، وربنا يستر. هل سمع اخباره ايه؟ الحقيقة هو السؤال المهم جدا، هل ممكن الام تقدر تعرف ان ابنها هيجيله ثقب في الطبلة؟ مش جاله، هيجيله ثقب في الطبلة طبعا. بصوا انا عايز كل ام قاعده عندها طفل عنده من يوم ل5 سنين ل10 سنين، لان هي دي الفتره الاولانيه الخطيره في عمر الطفل، تسمع مني الكلمتين دول وتحفظهم. اي طفل هيجيله البرد ورشح في مناخيره لمده 3-4 ايام وما تحسنش وما وديتوش لدكتور انف واذن جنبيها سريعا، وابتدى يديله علاج يقلل رشح الانف، عدى الاسبوع اعرف ان الودن ابتدت تبقى مشكله. الاطفال الصغيرين جدا من عمر يوم لعمر 2-3 دول اخطر اطفال. ليه؟ لان الطفل ده ولا بيعرف يشتكي بقله سمع ولا بيعرف يشتكي باي حاجه، لكن الطفل دايما تلاقيه بيصحى بالليل على صرخه. اعرفي ان اللي بيصحى بالليل على صرخه وفي مشاكل في انفه، رشح وعطس وزكام، اعرفي ان ودنه ابتدى يحصل فيها خراج، مش التهابات. الخراج ده تقريبا المرحلة اللي قبل الأخيرة من مراحل الثقب في الطبلة. يعني الطفل اللي يصحى بالليل على صرخة، واعرفي ان انت فعلا قصرتي في حق ابنك، قصرتي في حق ابنك. طيب امال الام اللي بتجيلي بصديد نازل من ودن الطفل، دي ام الحقيقة مش قصرت، دي ام قصرت لدرجة ان يعني ابنها عملت له عاهة مستديمة. متخيلين يعني ايه ثقب في الطبلة؟ يعني عاهة مستديمة، يعني مشكلة كبيرة جدا جدا تدخلنا في عمليات وتدخلنا في علاج وتدخلنا في مشاكل. انا ما بحبش دايما اوصل للمشكلة دي ابدا او للنقطة دي دايما. عشان كده اوعي من رشح الانف والزكام وسدة الانف والسخونية، لان كل دي تخصص الانف والاذن. واحنا عشان كده زي ما بقول دايما ان احنا تخصصنا انف واذن وحنجرة، ما احناش ضافولنا الودن او ضافولنا الحنجرة
حاجه زياده عشان الانف صغير. السؤال الثاني، طيب بنشخص ثقب الودن ازاي؟ الحقيقه ثقب الودن ممكن يتشخص بالتليفون طبعا، ان حصل كذا وكذا وكذا ودنه جابت صديد، اقول لها ابنك جاله ثقب في الطبله جيبه لي سريعا. ممكن يتشخص بالمنظار، وممكن يتشخص كمان بالميكروسكوب، وكمان بجهاز ضغط الودن عشان نعرف في حالات الثقب الرفيع جدا. السؤال علاجه ايه؟ برضو انا بطمن الامهات الى حد ما الفتره الاولانيه واول مره يجي ثقب ما فيش مشكله، بندي علاج وان شاء الله ما بيتكررش تاني، الا اذا كانت الام، انا اسف في الكلمه، مهمله شويه وما بتسمعش الكلام ومصره ان هي تديله المجموعه ولا تديله مش عارف ايه لغايه ما السخونيه تقل، او الخافض او المسكن او نقط كل الكلام ده. الحقيقه انت بتعملي مشكله لابنك كبيره جدا. عمليات ترقيع الطبله فيها مشاكل؟ طبعا فيها مشاكل. نسبه نجاحها، لا نسبه نجاحها مش 100%، عشان كده احنا مش بنحبش نوصل لاي عمليه نسبه نجاحها قليله. ولو اتعملت المره اللي بعديها للاسف وفشلت، المره اللي بعديها بيبقى نسبه النجاح اقل واقل، والمره اللي بعديها تقريبا نسبه النجاح اقل واقل، وقولوا زي ما انتم عايزين. طيب امتى بقى لازم اعمل عمليه ترقيع الطبله؟ هو ده المهم. بنعمل عمليات ترقيع الطبله الحقيقه في حاله مهمه جدا، وهي ان في مشكله بقى وصل